السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نقدم معكم اللحم بالبرقوق بطريقتي. كنحتاجوا اللحم الكمية اللي كتفضلوا. كندير واحد جوج بصلات يكونوا كبار مقطعين، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، وكنديروا الملحة، وكنديروا واحد المعلقة صغيرة ديال العطريه ديال اللحم او المروزيه، وكنديروا الزيت مخلطه، وكنديروا واحد الضمة ديال الزعفران، وكنخليو هذا اللحم يتقلى مزيان حتى كيتقلى، وكنرويوه بالماء سخون حتى كيتغطى اللحم، وغادي نزيد عليه الكوكوط وحتى يطيب ويولي طايب، وداك المريقه كتقلى بحال هكا وكتعقد. شوفوا ما شاء الله المريقه كتجي واقفة وعاقده. وهذا الطبق ديالنا واجد بالصحة والراحة، وكنتمنى يعجبكم. انا قدمته هنا مع الشلاضه وبالبرقوق الضياف، حماقوا عليه. كنتمنى نتوما يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش بواحد الاشتراك، وخليت لكم الراحة. بسلام عليكم.